حسام يمها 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 حسام يمها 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 حسام يمها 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 حسام يمها ويا ويا ليه ظل واحد ساكت عليك هي الزهرة خلي تسمعك مولات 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 يا رب يما يما قلنا يما 1400 سنة يما حسين 1400 سنة أطلع من لطم وادخل لطم ثاني أطلع من لطم وادخل لطم ثاني ودق الضلع بس حيل أذاني أدق الضلع وياك حسين يمه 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 حسين يمه يمه حسين يمه أول أول تقول له يمه اختكتت يا حسين يمه لا تطلع يا حسين يما انا تلقاها بمكانك يا حزين ليش يما انت ما عندك راس شلون تتلقى اختك يما بالماضي يما انا بمكانك ما تلقى اختك ها شو تقول زينه يمها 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 فدوى صوتك فدوى صوتك خلي الزمن زار الله أكبر الله أكبر الله أكبر زينب يمه جواك الله يمه يمه بيا ديرك انت يا زينب الله اكبر لو صدق شيعتهم اوعدنا ضمير كان ترفض عونهم نتبعه ونطلع من ديارنا كونوا شباب وبعد ونطلع النسوان كلها مفرعه حسين بالطف شيبه مو لان ضاح وبقى جسمه سليم لا لا لان بين الناس طلع زينب المثل زينب شلون تنسب المثل رقية شلون تنسب آي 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 بس تسبن بعد شفيد الدمع يا زهرة شفيد اللطم السبن زينب ها ماتت بالخراب رقية ولا انهضمت سكينة من كل قلبي زينب